عليكم ورحمة الله. انا باش نقول واحد الكلمة يعني في اذاعة ديال اذاعة المنار. بالنسبة للبرنامج ديال الرياضي اللي كان كيلقي علينا الاخ عبد الخالق الصمدي، برنامج يعني في المستوى. كنا كنستناو بالدقيقة والثانية باش كنتصنتوا له، كيعطينا يعني برنامج يعني بقلب الحدث ديالو. كنا كنعملوا مع اتصالات، كان كيتحرك بزاف، كان كيجيب يعني الاخبار يعني كما كنقولوا حنايا طرية بالوقت ديالها. مع ذلك يعني دابا لحد الان اللي كنسمعوا دابا البرنامج هذا الرياضي، انسان غير بليغ باللغة العربية اول حاجة، ثاني حاجة ما كيجيبناش يعني كيجي بحال اللي كيأدي واحد المهمة يعني كيتقاضى شهريا، بالرغم بان كان صمد يعني عنده الرياضة تبني، يعني كيتبناها يعني بحال بنو، بحال اختو، بحال اي حاجة. يعني كنتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم يكون واحد يعاودوا نسترجع في هذا السجل هذا. وحنا كنتمنوا على الله بان الاخ الصمدي هو يرجعنا في القناة الرياضية، ومع احتراماتنا لهذا السيد هذا اللي كيقدم هذا البرنامج هذا، يعني يحاولوا يعني يكونوا واحد يعني يعطونا واحد الحاجة يعني كتتعلق بالرياضة وكل شيء. هذا ما نقوله، والسلام.